OK، انا الحاجة اللي خرجتني من الاسلام يونس هي فاش بديت كنحفظ القران ونطيح في الايه ديال والمحصنات من النساء الا ما ملكت ايمانكم. يعني فاش عرفت سبب النزول تاع هاد الايه، يعني سبب النزول ديالها نزلت في سبايا اوطاس، فاش مشى الرسول هجم عليهم وجمعوا العيالات ولقاو دوك العيالات مزوجات، خداوهم كسبايا كعبيد، ولقاوهم تزوجات ورجالاتهم عايشين في الحياه. ومشاو عند الرسول، قال يا رسول الله اصبنا نساء من سبايا اوطاس ولهن ازواج فكرهنا اتيانهن، يعني ما قدروش ينعسوا معاهم حيت مزوجات. فنزلت الايه والمحصنات من النساء الا ما ملكت ايمانكم فاستحللنا فروجهن، يعني الله حلل لهم الفرج ديال المتزوجات هذيك. لا. هي في 2024 كتفكري في la guerre اللي طرات في 1400 وطز ناضوا واش انت جا شي واحد بغى يحوي؟ ودابا واش دابا القران صالح لكل زمان ومكان ولا لا؟ واش انت جات شي guerre وجا شي صحابي بغى يحويكي وقلتي ليه لا وانت مزوجه؟ ماشي. متك ما عايشين معاهم. كله شوف هي فين رجعات، بحال يلاه طرات لها الحادثة البارح، بحال يلاه البارح كان بغى يحويها شي واحد على رجلها ومالكي ومحصنات. جا شي واحد بغى يديك لراجلك وقال لك غنحويك باسم القران ونديك، ما قال لك حتى شي واحد، ما تعرضتيش لشي موقف. اش طرا لك؟ غير ايه قريتيها. هادشي راه طرا لهم شحال هادي، هادشي ما بقاش كاين دابا. يعني دابا الاسلام، يعني القران ماشي صالح لكل زمان ومكان؟ لا، كاين شي حوايج في القران. القران كما فيه تعاليم دينية وفيه داكشي، كاين شي حوايج سميتهم قصص وكاين شي حاجة سميتها احنا ما نهضروش على قصص، نهضروا على التشريعات. زواج الصغيره. صغيرة قداش زعما؟ شحال عندها؟ مازال ما بلغاتش. يدخل بها. يدخل بها وينكحها، يلا، ودي ايه بالقران، يلا. فين؟ قولها لي. سورة الطلاق آية 4: واللائي يئسن من نسائكم المحيض إن ارتبتم فعدتهن 3 أشهر واللائي لم يحضن. واللائي لم يحضن، هنا الله كيهضر على عدة المطلقة بالنسبة للمرأة اللي جالسين اليأس، واللائي لم يحضن هم الفتيات الصغيرات اللي مازال ما بلغوش سن الحيض. تزوجتي بها وطلقتيها ومازال ما بلغاتش. كمليها، واللائي لم يحضن. واللائي لم يحضن، صافي، وأولات الأحمال حتى يضعن حملهن، يلا. لا، لم يحضن زعما دازت عليهم العدة وما ما ما ماشي ما واللائي لم يحضن كيقول لك هذا الطلاق، هذا في الطلاق، يعني لا. هذيك اللي داز، oui، هذيك اللي يعني حامله، واللائي لم يحضن يعني حاملات. وا يونس please، يونس please، واللائي لم يحضن. ما ديرش المحامي l'avocat de diable. وانت اللي كديري l'avocat ديال من؟ l'avocat ديال سبيستون؟ انت راكي كديري avocat، زعما انت اللي مخرجه، انت avocat، انا avocat. لا، لم يحض زعما اللي ما جاتهاش الدم تعرف راسها حامله. لا لا، والله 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 يونس، ماشي تفسير ديالي، تفاسير ديال القرطبي، البغاوي، كلهم يونس. تفسير صحيح. Non non، ماشي تفسير ديالك. بغيتي ترقع عليا دير ليك بحال فوبوس. كتعرف فوبوس؟ شفتك معاه، oui. صور عليك. اه. صور عليك. واش قلت الهضري حافظ كاسيطه. واش غديري؟ واه، قال لك. اصلا تقول له انا الفكرة اللي عندي تكون كتخشيه وكتدافع على الدين خايبة حتى المعود. اصلا الدين هو راه قال لك انت راه تاتينا فاحشه لم ياتي بها احد، يعني اجمع زكوك وتقود. هاتي مولينيكس، واخا بارطاجي تاع عافاك ونطاكي please. اويلي، لا كتعطي باكورتك، شكون غيشوف فيك نتايا؟